الاخوان، واش هادشي ولينا طبعنا معاه ولا كيجينا عادي ولا ما فهمت؟ اكثر من 100,000 واحد وقعات على ضد الساعة الاضافيه، وقعات بالايميلات ديالها والاسماء ديالها، مازال ما كاينش تجاوب، ما كاينش تجاوب، ما يمكنش. راه في الدستور كيقول 5000 واحد وقعوا على عريضة خاص ضروري تحل الحكومه. هذا الشيء كامل تجاهل. حنا بيناتنا عارفين باللي راه توقع 100,000 عريضة يقدر كاع ما يسمع لك حتى شي واحد، ولكن هاد العريضة هذه راه كتدل على ان الناس عندهم فكر جماعي زوين. هذا الشيء اللي كيوقع هنا في بلادنا، الناس ولات كتوعى، راه خاص فعل زوين هكا تواصل باش الناس يوليو يثقوا في راسهم كمواطنين. راه ملي كيهضروا على حقهم علاش كيتواجد معاهم، يعني الجهات الحكوميه، الجهات المسؤولة كتواصل، هادشي راه زوين. اصلا الديمقراطية هي هذه. مقبلين على الانتخابات ومقبلين على هادشي اللي كان في الحقيقه، راه هذا هو هادشي هو اللي زوين. راه خاص الحكومة تتواصل مع بنادم، ما تواصلتيش معاه في عريضة دارها و100,000 واحد ما يمكنش ما تشوفهاش. اللي غريب في الامر وما باغينش يفيقوا به هو الناس ما بقاوش كيثيقوا لا في الاحزاب ولا في النقابات ولا في حتى شي حاجه، وداروا عريضة ديالهم. donc كيمشيو عند صناع المحتوى كيقول لهم دويو لنا، راه ما بغيناش هذه الساعة الاضافيه. المفروض هو ان النقابات والاحزاب والمؤسسات هي اللي كتهضر مع الحكومه، هي اللي كتضغط على الحكومه، ولكن الناس ما بقاو كيثيقوا في هذا الشيء. ناض كيقول صانع محتوى، ها هما صناع محتوى كيدويو، منين كيدويو يقول ما دواوش، منين ما كيدويوش يقول لهم علاش ما دواوش.